وخلصنا من هنا. هنحتاج لا خالص مش هنحتاج يا إيهان. ايه ايه وقف الدي جي ده وقف، انت بتعملي ايه؟ بغني. بتغني ايه؟ مش فاهمه يعني. ايه مش دي اغنيه الفرح؟ دي اغنيه فرحي حضرتك، احنا في فرحك انت يا مسطوله. ماليش فيه بقى، انا بحب الاغنيه دي وعايزه اغني. شكلها اتجننت دي ولا ايه؟ انا جننت؟ ماشي طب انا ماشي بقى. ها ماليش دعوه بس. ها عندك استني.